سيارة كويس ها؟ ايه درايفر شغل 100 ها؟ سوق سيارة 100 لا شوية 100 نفر. يلا سرعة. هذا صوت قلت لك ما ايش هذا؟ بدي ايش هذا؟ قلت لك الاغنيه دي بدي ايش بي ايش يبغى؟ ايش يبغى؟ شابي قلت لك اغنيه انت سوق سيارة؟ انت سايق؟ ها انت اول سوق سيارة ولا ما في؟ ها في رخصة في؟ ما يعرف انت فين رقم مفتاح؟ ودي شابي قلت لك اغنيه يلا سرعة. ਚਾਬੀ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਣੀ ਆ ਚੋਂ ਇਹ ਟਰੈਕਟਰ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਆ ਸ਼ਕਲ ايش هذا؟ ما يعرف انت؟ انت ما يعرف؟ انت ما يعرف شغل سيارة سوق سيارة؟ باكستان ايش في شغل باكستان؟ باكستان ما في سيارة؟ ما في درايف نو درايف؟ ਚਾਬੀ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਣੀ ਚਾਬੀ استغفر الله الذي وانت ما يعرف سيارة هذا؟ ਚਾਬੀ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਣੀ ਆ استغفر ما في مفتاح يا اخي ما في مفتاح شوف شغل سيارة ਅਸੀਂ ਟਰੈਕਟਰ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਆ ਇਹਨੇ ਭੈਣ ਚੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈਤਾ ਮੈਨੂੰ